راويكم طريقة اذا تريد تسحب بنزين من السيارة والسيارة بيها فلتر ما يسحب من عندها. شو تسوي؟ تجي تفتح الصوندة اللي رايحة للنوزلات، اللي هي هذه، تفتحها اللي رايحة للنوزلات، تحط لك صوندة وتوصل للسيارة. بس انا السيارة فولة طبعا، جاي اترس هاي الدبة، هاي النتيجة. زين طبعا السيارة فولت هذه. زين مباشر من صوندا لصوندا، قبل تفتح switch من هناك بالسيارة خليها. والله اتحدى اكبر واحد مسوي هذه الطريقة. طبعا الصوندا طويلة ما يهم، الفيت من دفعة قوي. زين والله العظيم فول السيارة بدقائق، فول السيارة هاي. لحظة لحظة، ذيك يمكن فولت.